شوفوا يا ناس، نحن في سوريا ما عنا غير طريق واحد، ما عنا غير طريق واحد، طريق النصر، طريق انه هي السلطة اللي حصلنا عليها في دمشق ما عدنا نعيفها لو بدها تكلفنا 20 مليون شهيد تانيين لو نباد. عطيناكم الزبدة. بتقلي مجتمع دولي، بتقلي بدي يحميني فلان، بدي يقول لي محميني علتان. نحن كسوريين نحن الآن ما عندنا خيارات ولا بدنا يكون عندنا خيارات. نحن أخذنا السلطة من تم الأسد، أخذناها كشعب، ك20 مليون سوري سني عربي، ترجموها بقى بكل بالقلم نشرح. نحن أخذنا هاي السلطة ب2,000,000 شهيد، وهي ما عنا استعداد نعطيك إياها ولا حتى نشاركك فيها ولا حتى نتنازل لك عن شبر، عن شبر ما عنا استعداد نتنازل لك عنها. اللي بده يصير يصير، ايش قد ما كلفتنا الفاتورة نحن جاهزين إلها. نحن ناس في سوريا جاهزين لدفع كل فاتورة تطلب لحماية سوريا. لو اضطر الأمر أنه ما عدنا شفناكم في سوريا أبدا، إما عبر البحار أو عبر المقابر، شلون بدكم ترجموها؟ لأني طفح الكيل. نحن ما اعتدينا على أقلية، وما اعتدينا على دين، وما اعتدينا على مذهب، وما اعتدينا على خصوصية أحد، ولم نكن من القاتلين، ولم نكن من المجرمين.